عسلامة، سيف الدين بن ماني، عمري 25 سنة، مهندس معماري وعامل تكوين في ال business في Indiana University. اليوم نتحصل على ال prix نتاعي في Orange مع Italcar. Imagine with Orange هي plateforme اللي شاركت فيها العام اللي فات بتطبيقة محمولة وفكرة تاع une application mobile تعاونك انك تتبع l'entretien نتاع كرهبتك وتتبع تفكرك في ال rappel تاع ال documents نتاعك وقتاش لازمك تبدلهم كيما l'assurance وال vignette، وتعاونك انك تكتشف شنو فما في السوق وشنو هي المشاكل اللي مثلا يخرج لك témoin ما تعرفش شنو يعني، ولا partie في الكرهبة ما تقلقك وما تعرفش شنو، facilite la vie. و كرهبتي Care c'est un partenaire de route. اليوم الفكرة avec une équipe اللي موجودة معايا باش تولي حقيقة ان شاء الله. Je vous invite انه vous participez في ال campagne الجديدة et les campagnes ultérieures نتاع Imagine with Orange، et ان شاء الله احلامكم تتحقق.